السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم ويسعد بالكم جميعا. رجعنا لكم مقطع جديد من لعبة ببجي. طبعا لعلمكم يا شباب انا على ال iPad بلعب كويس، يعني بلعب لعب بلعب بلعب على ال iPad، بلعب لعب كويس احترافي كمان، لكن على الكمبيوتر تقريبا ما كتير يعني، لكن على ال iPad بلعب كويس. ماخد ايدي على ال iPad، الكمبيوتر مش ماخد ايدي عليه، لكن ما عندي القطع المناسبة لأقدر أشبك ال iPad على الكمبيوتر لأقدر أنزل لكم الفيديو. في واحد نزل معاي شفته. كان ضربني قنبلة هذا. okay المشكلة السلاح مش معي، مش مساعد. واحد مساعد هلا، هلا بس سلاح مساعد هلا. واحد فوقي. هذا حس انه في واحد فوقي. واحد هو. وين هو؟ وينه؟ والله؟ كيف؟ كيف قتلني كيف؟ لا اله الا الله. okay وين بدنا ننزل؟ ننزل على البداية هون على الحاويات، نجربها، نجرب حظنا في الحاويات هاي. في حدا نزل معاي؟ okay 2 3 3 بعد هدول. okay حلو. خلينا نروح على المنطقة اللي نزلوا فيها هدلاك. ليش نزلوا لورا هيك؟ نزلوا على الجهة هديك هم. لماذا؟ نحاول نروح نطخهم. معي scope؟ ما معي scope من مرة. صوت شلال هون. okay هم نزلوا على الشلال. هم اكيد هون. الواضح انه ما في حدا واني انا بتهيأ. خلينا نرجع. اوه لا مفتحين الابواب، شايفين؟ الابواب مفتحين، يبقى كاينين هون، كاينين هون. معقول طلعوا على السريع هيك؟ ما في حدا. مش ماخدين كل شي، شكله تلويت bot ولا اشي. هاي في موتور هوني، خلينا نطلع بالموتور نقول قاويها. مشكلة ما بدي اسعفه وبدي اسعف حالي، مش عارف كيف. لا Hi guys. Bot. Bot مش مشكلة. نقزني. كلمات هون. اوه معاه scope 6، والله ممتاز والله. اوه معاه M24. لا يا رجال العم، هذا هكر على فكرة ولا شو وضعك؟ بدي اشوف. والله شكلك هكر. يمكن لاعب. يا إلهي والله ما فرحنا يا عالم، والله ما فرحنا، والله ما فرحنا يا زلمة، ما فرحناش ب scope 6 لسه، ما شمينا ريحته، والله ما شمينا ريحته. Okay اخر game هذا زبطت معي، زبطت ما زبطت لا حول ولا، ما في مجال. اخر game. Okay وين ننزل؟ ننزل هون، نقول يا رب. نجرب ناخذ المبنى اللي في النص اذا قدرنا. Okay لا لا، هدي شوي هدي شوي هدي شوي، انتوا الاثنين ما تتسرعوا، طالعين هدول. Holy shit. حس. حس 1000 بني آدم جنبي. Holy shit. وين راح؟ لا احنا عارفين نشرد ولا عارفين نسوي اشي. يا إلهي، نحاول نشرد. يا رب. Okay حلو. نجرب نسحب حالنا هون. okay بهدوء بهدوء بهدوء. Yeah, boy. شوف كيف ضحكت عليه، بس هلا يا دوب نلحقه. ابلع ابلع. ايش هذا من الشباك لو تاريخني رصاصة هلا. حلو. okay في بقى في ناس هون اظني. okay في ناس في الدار اللي بالي هديك. وين بطخ؟ راح هداك. كيف طيب؟ كيف؟ كيف؟ انا لسه افهم كيف بطخني كيف؟ مزبوط هذا مزبوط؟ والله يا زلمة ما هو مزبوط يا زلمة، شو المزبوط في الموضوع؟ لا حول ولا قوة. ماشي بأريحية هذا، ماشي بأريحية، هذا شايف الناس. مستحيل يعني، شايف الناس هذا 100%. بدي اتأكد. okay مات واحد قدامه، شفتيوه؟ هاي على الناس. اوف والله كفو والله، وانه هاكر زيه التاني ولا. بدي اشوف انا عادة عرض الموت، شو كيف موت التاني. برضه مش لابس طاقية، حساب جديد. قتلني. معقول لاعب؟ بجوز لاعب والله ما انا عارف، والله بجوز لاعب.